ما نعيدها، اترجاك سيدي والله بعد ما نعيدها. هذول ليش يسوون هيك فيديوهات مسيئة للمجتمع؟ هاي فيديوهات هابطة، تدري هاي تضر المجتمع سلبيا؟ يا معود شو عليك فيهم؟ خليهم يتونسون خطيه، قابل مسوي فد جريمة، بعدين اذا ما يعجبك محتواهم لا تتابعهم حتى ما ياثرون عليك سلبيا. انت صدق تحكي؟ ترى هذول لا ياثرون علي ولا عليك، لان احنا كبار، هذول ياثرون على الاطفال. تدري ليش؟ لان الطفل يعتبر المشهور قدوة له، شو يسوي؟ يسوي مثله. اهو ايش قد تحب تتفلسف؟ اصلا جاي يضحكون المجتمع، بس انا متاكد لان هم مشاهير وانت مو مشهور تغار من عندهم.